تخص حوار من خلال الفن. هو نلاحظ هناك الفنان وهناك المنظر. المنظر يقوم الآن بخلق عمل فني أو تسيير إدارة الفنان. الآن معنا مع التجربة داخل المغرب وخارج المغرب. الآن ذاكرة المدينة الجديدة بغات تحل الآن المشاهدين وتوضح لهم دور المناجر على مستوى الدور اللي كيلعبوا الآن في إشهار الفنان ويتكلف به إعلاميا وتواصليا. الآن اختارنا الجهة ديال الدار البيضاء، مراد وهروش مدير أعمال إدارية ورئيس الجمعية الوطنية ديال الجمعية الوطنية للأرباب والمحلات، هو يمثل كذلك رئيس الجهة، وكذلك له تجربة في ميدان التسيير الإداري لعدة فنانين. مراد وهروش مباشرة معكم لأول مرة عبر جريدة ذاكرة المدينة. الآن مراد مرحبا بك. فذاكرة المدينة هي الآن المقر ديالها من دار العاصمة الاقتصادية، والآن ذاكرة المدينة عندها ذاكرة سي ميموار. بالنسبة لكم محمد وهروش، الآن تكلمينا شوية على الدور اللي كيلعبوا المناجر، يعني في فنان حتى كيشهروا كيوقف معاه كيضحي معاه حتى كيولي فنان ساطع. إلا سطع الفنان كذاك المناجر حتى هو كيسطع. شنو الرأي ديالك؟ أول حاجة كنشكرك السي علاوي على الاستضافة الجديدة ديالكم ذاكرة المدينة. والسؤال ديالك السي علاوي سؤال وجيه بالنسبة لدور الفن، دور المناجر في حياة الفنان بصفة عامة. المناجر بيان سير عنده عدة المناجر بيان سير عنده عدة مسؤوليات من تجاه الفنان، ولكن كاين بعض لي ماناجر اللي كيفضلوا يخدموا مع اكثريه ديال الفنانين، ماشي واحد ماشي. دونك هنا في كيبقى الاشكال، ماناجر واش مختص بعده امور ولا امر واحد. كنعرف ان الماناجر البروفيسيونيل اللي كيشد فنان تيشوف الفنان الامور اللي ناقصه فيه، تيورونتيه، تيوجهو و تيجهزو و تيتكلف ليه بالامور اداريه اولا. وكاين مناجر خاص بالامور الفنيه، حيت كاين المناجر اللي تيشرك ما بين الامور الاداريه والامور الفنيه وهذا غلط. كاين المناجر اللي تيكون عنده جميع اختصاصات. دونك هنا ما كتشدها مناجر كيقدر يشد هادي لا هادي وتولي يدخل في شي امور اللي ماشي ديالو. انا كنفضل الا كان خديت انا ارتيست، انا ندير ليه كما كيقولوا دي زاناليز، نشوف هذا الارتيست فاش ناقص، نحاول نزودو او نحاول نساعدو او نحاول نعطيه على حساب الامور اللي عنده ناقص فيها. وهذا الشيء باش كيكمل العمل. نعم بالفعل. انت كنت بالفعل مدير إداري الأعمال لمحمد الريفي لمدة تقريبا 15 سنة وانت المناظر ديالها. لا ماشي 15 سنة، لا ملي جا من اكس فاكتور كان عندنا بيناتنا درنا عقد انا وياه، عقد ديال 10 سنوات. بالنسبة لي انا درت معاه عقد ديال 10 سنوات في الأعمال الإدارية. وبالنسبة للأستاذ شوقي اللي كنشكرو من هذا المنبر، أستاذ فنان كبير ديال العود وابن المرحوم احمد سليمان شوقي، والام ديالو ما شاء الله اللي هي سعاد شوقي المعروفه في الساحه الوطنيه والدوليه. كان هو المدير المكلف مدير الاعمال الفنيه ديال محمد الريفي. وحنا بديت معاه انا من الاول ملي دا اللقب ديال النسخه ديال اكس فاكتور، جا للمغرب وبحكم انه واحد الفنان اللي هو كان انسان عادي ما بين عشيه وضحاها اصبح عنده واحد النجوميه وعنده واحد الشهره. هذا للاسف من الضحايا ديال الفنانين اللي ما عرفوش كيفاش يتاقلموا مع الجو ديال الشهره، اللي خلاته انه نقولها انه بحال حس شويه ديال الغرور واي واحد كيدخل الغرور اذا في الاخير كيتحطم
نعم، بالنسبة لك كنت بالنسبة للمناجر ديال محمد الريفي، شنو العراق اللي لقيتها بصراحة؟ هي في الحقيقة هذه معاناة ديال المناجر، معاناة. الحقيقة هي عراقات كثيرة، وحنا من درنا شراكات في العقد على أساس باش نتعاملوا معاه ونطلعوه ويبان. ولكن ملي كيكون الإنسان فنان كتكون عنده واحد الفكرة أنه صافي راه وصل، راه عمره ما يوصل، خاص تبدا زيرو. والنصيحة كنصح أي فنان، والفنانين الكبار عارفين بأن أي فنان يبغى ينجح ويدير لا كارير ديالو خاص ضروري يتصنت اللي كبر منه واللي فيتو في الفن، اللي فيتو في الميدان، ويكون متواضع مع الناس، ويكون يرحب بالناس، ويكون يسمع. والأساسيات ديالو هذا هو الفنان اللي كنعتبرو أنه غيكون ناجح 100%، المشروع ديالو يمشي بعيد. مزيان. بالنسبة لك يعني كنلاحظ هناك بالنسبة لمحمد الريفي، يعني انت تخليتي عليه ومن بعد جا إيلام جي. بغيت نعرفوا الآن واش بالفعل إيلام جي اتصل انت اتصل محمد الريفي؟ إيلام جاي فاجأني واحد النهار، تلفون التليفون قال لي أنا إيلام جاي مرحبا، شرف لينا سي إيلام جاي، أنا اتصل بيا هي مرحبا. قال لي أنا قلبت على المناجر ديال محمد الريفي ولقيت أنا كنت أول مناجر، وبغيت نسولك زعما كيفاش دايره الأعمال ديالكم، فين وصلتوا، فين غاديين. دونك اضطريت نشرح ليه ونكشف ليه على بعض الأمور اللي وقعات بيناتنا وهذا الشيء. دونك هي فاش قال لي واش نقدروا نخدموا انصومبل ونديروا، قلت ليه أنا تسمح لي بزاف، أنا ما يمكنش ليا نكمل مع محمد الريفي، ما يمكنش ليا نزيد معاه بزاف لعدة أسباب. وقال لي واش زعما واش انت مستعد باش انك تفسخ معاه العقد ونوصلي معاه انا العقد الجديد، وراه عندي واحد ديال انا قال لي دير واحد ماكيت ديال واحد الاغنيه، وبغيت نديرها ديو ندخل معايا شي حد شي ارتيست. قلت ليه شوف انا قلت لي ماذا بيا غير ينجح داك السيد الله يسهل عليه. قلت لي غير النجاح والله يعاونو. انا كذبش عليك درنا معاه جميع المحاولات وبقينا على قيد وهذا. دونك الا قدرتي انت قلت ليها شرحت ليه كل شيء دو زد، وكان بيناتنا ديما اتصال، وكنشدو التليفون بالسوايع باش كنهضروا باش حتى توقف لنا من امر الواقع لها الامور اللي غادي تقدر تلقى عراقيل اللي غتلقى قدامك. قال لي ماشي مشكل، انا هذا الشيء كلشي مريت به حتى انا وعانيت منه، وعارف انايا كيفاش داير الفن في المغرب، وعارف كيفاش داير هذا، عندي التجربه. قلت لي بيان سور عندي التجربه الله يسهل. نعم، إيلام جي هو يستقر في ضواحي مدينة مراكش ويستقر في أمريكا، سيرتو في لوس أنجلوس. بالنسبة لك يعني أنت كمانجر لاحظت بأن هناك بعض المصادر الإعلامية وبعض المصادر اللي تقول أنك وقع لك الصدام مع محمد الريفي من ناحية التعويضات المادية، المصاريف والمستحقات ديك المادية. وضح لنا ذلك. فعلا في الاخير ملي قررت انا واستاذ شرقي يعني نفسخوا العقد نهائيا مع محمد الريفي، بيان سور كاينه يعني كاين شارج، بيان سور نشوفوا نقيسوا الطابل ونتفاهموا شنو خسرنا، شنو الامور اللي خرجنا وشنو اللي دخلنا، فهمتي. دونك حطينا الحساب شنو خرجنا شنو دخلنا، فهمتي. واحد لا ديفيرونس ديال هذا واحد المونك خصو يعوضوا ليه. فهمتي تفاهمنا بطريقه حبيه وجلسنا وتفاهمنا بطريقه حبيه، وعطاني وكانت بحضور محاميه والناس ديال القانون، وفسخنا العقد وعطاني زيفي دي شيك. ولكن المشكل اللي بقى في الاخير هو انا من حيت لي شيك درنا دفعه قبل شهر كانت فاشله، في الاخير تفاجأت بان الشكل الاخر اللي بقى لي رجع لي ما دخلش. وملي اتصلت بالمحاميه قالت لي غنتصل به، واتصلت به وتيقول لي انا برا هنا عرفت شو عملنا، وخليت لي مجال من دابا صافي من شهر 8 اكثر شي 4 شهور دابا تقريبا، وكيدي فيا
حاولت اتصلت به بالتليفون ديالو طافي صيفط لها ميساج قلت له شوف راه اما غادي زعما بديت تسوي معايا هذا الحساب اللي بقى، ولا غادي ندير الامور القانونيه، هذا اجراءات قانونيه. واذا به هو تيتصل بالمحامي تيقول لها صافي غدا تلاقاو وغادي تجيب المسائل. اليوم غدا هنا دونك انا هادشي اللي غير خلينا نطلع انا نتابع القانون. الا ما سويش معايا اقرب وقت غادي نتابع القانون. الان بالنسبه لك ننتقل من هذا الاطار اطار اخر. انت امتضت المناضله مع فنانه اخرى، رجاء قصرني فعلا. ولكن مناضله رجاء قصرني اللي هي كانت انا تقريبا عقد معروفه لمده 10 سنوات، والان اصبحت يعني مناضله ديالها فيما يخص داخل المغرب في اوروبا. يعني شنو الراي ديالك؟ علاش اخترتي هذه الفنانه؟ رجاء قصرني غنية على كل تعريف. رجاء قصرني فنانة كبيرة، فنانة عندها صوت رائع وعندها تجربة كبيرة وطويلة وعندها كاريزما وعندها دونك أنا يحسن لي الشرف أنني نخدم مع أستاذة في الغناء. رجاء قصرني يحسن لي الشرف كبير، وأنا غادي ندير جهدي كله باش أنها توصل داكشي اللي بغات هنا في المغرب ان شاء الله. كاين ممكن انك مصر تقول انها غدير شي اغنيه وطنيه في الميفوس؟ ان شاء الله. هي دابا عندها زالبوم تتوجد هنا في المغرب، عنده زالبوم الصحراء والوطن، وكاين دي خوك جايين مازال في الطريق ان شاء الله. شنو رايك في صاحب جلال الملك محمد السادس؟ الله يحييه الفن في البلاد ديالنا. حنا ملك قلبنا، ملك ديما معنا سبحان الله العظيم، ملك عزيز بزاف ووطن ديالنا عزيز علينا، والملك ديالنا الله ينصرو الله يحفظو ويهدي ولادو والله يشافيه. ملك من اعظم الملوك اللي كاينين في الدنيا. مرحبا. الكلمه الاخيره لذاكره المدينه الصحفيين كنشكر السي عادل اللي في التصوير، وكنشكرك السي علوي عالمي على الاستضافه ديالك والمسانده ديالك لعده فنانين وعده مدير اعمال الفنانين. وكنشكرك على الاستضافه وكنشكر الجريده ديالكم ذاكره المدينه. شكرا. من هنا سوف يكون لنا مناظر آخر في الأسبوع القادم، لنستضيف مناظر. هذا باب مفتوح لمديري الأعمال الفنية للفنانين المغاربة. سوف نستضيف مناظر آخر مع هذا البرنامج اللي هو برنامج خص الفن، مناظر مع الفنان.